عمر جاي عمر جاي عمر جاي. هوبا المره دي طورنا الموضوع على الاخر. الحوار عجبنا. المره اللي فاتت لقينا حبه حاجات كتير قوي في الكرتونه دي، فجبنا واحده تاني منها بس بطعم تاني عشان بيقولوا ان بيبقى فيها العاب مختلفه. ودي بقى السنه الجديده، دي الاحدث 2025. دي بس منها الصغيره، دي بزياده ودي برو، والاثنين شركه الحصان. انا عايزه افتح. افتحي انت مالك بيا يعني افتحي. انا بقول لهم احنا بنعمل ايه، انت افتحي. طب نخلي برو في الاخر. ده في اكياس كتير. خلي برو في الاخر. ده في اكياس كتير. ماشي. بصوا يا جماعه اسمة العدل. اسمة العدل. ماشي. لا اسمة العدل هي صح. 2 على فكره شيرين ده اصلا بتخم. لا 2 اما انت مستخبيه هنا يا بنت اللذينه. اطلعي. ماشي. وحور ماسكه كيس اهو. 5 كده 5 و5 وكيس ونشوف مين فينا هيطلع له ايه. ماشي. ايه احنا 5 وانت لوحدك 5. ما انتوا فريق. ايه ده هو انت ب2 صح؟ احنا كده عاملين مسا وحور. جايه تحدي بقى. مسا وحور. يعني دول بتوع ماسه ودول بتوع حور. مسا فتحت. اوه طلع لها ايه؟ طياره. ماسو طلع لها طياره وحور طلع لها عربيه. افتحي ده وركبيها، ما انا مش هعمل كل حاجه لوحدي. سيبوني انا مع الكيس ده عشان طعمه جامد قوي. احنا ما دوقناش صح. دوقي كده يا بنت. دي بتتركب يا شاهين. ده الحق دي زي مدفع كده ولا ايه ده؟ استني. دي فيها سوسته يعني المفروض ان الطياره دي ايوه كده دي بتطير. يا عمر دي بتلزق في حيطه. ايوه انت بتعملها تشدها وتروح سايبها. استنوا اهي كده ايه ده؟ ما ضربتش. ده كده مش تضرب خالص، هي لازم تتكبس قوي. والله ايوه كسرت الطياره. الطياره بتاعتي اتكسرت يا اوسه. مش عارفه اركب العربيه. يلا مش مهم نشوف العربيه. فرص طلع لها ايه؟ طلع لها سكوتر يا بنت اللعيبه. طعمه حلو. هذا دوق كده. هو الشركه دي بتعمل بصراحه الكاراتيه ده حلو قوي. طعمه جامد. اللي بعده افتحي يا شاهين ده واحنا نفتح. 1 يلا 1 3. وريني يا كوكا. يلا نشيل ده. ايه ده بقى؟ طلع لك ايه؟ صفاره. كل الالعاب تتحط قدامنا هنا عشان نعرف احنا على فكره بجد العابهم غريبه قوي. العابهم حلوه غريبه. وريني انت طلع لك انت كمان. هوبا سكوتر تاني. انت لعيبه. حظك في الزحلقه النهارده. دي صفاره. دي صفاره ودي ايه؟ معرفش. طب ودي ايه دي؟ بتركب وبتعمل بتصفر. بصي بقى بتعملي كده ايه؟ وما بتصفرش بقى. ما بتصفرش. انا قلت لكم كده طلع لنا ايه؟ 2 سكوتر وطياره وصفاره. نشوف اللي بعده. انا كسبت توك. والله العظيم كسبت توك. محتاجاها. انا بحب التوك. حلوين قوي بس توكة حورة احلى وتوكة اوسه احلى. الله. لا حور باين التوكه. باين لهم التوكة. هيلفت لكم. دي ايه دي؟ استني نشوف بتاعت حور دي ايه. ايه ده؟ نشوف دي لعبه المفروض تتركب. لا فراشه دي عايزه عبقريه. هات يا عمر. فزه. الحاجات اللي فيها عبقريه دي انا بحبها. هتنجح انت هتصدقينا انت بالصفاره دي. انا عارف. هي يا جماعه. واو دي شجره. طب ايه؟ طيب انا مش فاهماها برضه. طب بتطير يعني ولا ايه دي؟ هي مروحه. هقول لك بقى. فاكر البتاع اللي كنا كانت بتعمل كده وتقوم طايره. عمر بص بقى كده دي. هتطير وشنا. استهدي بالله. اوبا. فتح من تحت. نشوف حورة هيطلع لها ايه. افتحي يا اند. افتحي. خدي. ايه دي؟ بنت حور بيطلع لها لعب غريبه. بيطلع لها لعب غريبه فعلا. واحنا طلع لنا لعبه اغرب. ايه دي؟ ايه دي صح دي؟ سبينر. مش عارف بس هو ده مسند تقريبا بتاع حاجه. ده المفروض ان هو مسند يعني بيقف كده بس بايظ مكسور يا جماعه. انتوا خدتوا بالكم يعني؟ حاولوا تصلحوا الموضوع. دي ايه دي؟ دي لعبه حلوه قوي. استنى اجيبها لكم. لا ترى في كيس معانا. احنا معانا كيسين. انتوا لسه متاخرين. ما انا بدور لك على صفاره اهو. حاضر استنى. انت هتلاقيه مقص. واو. بتاعت حضانه. ايوه كرتها زمان قوي بس ما كانش بيقص يا دينا. حد بيعمل كده؟ صب ليه؟ ما احنا هنطلع على طول اهو. خدي اهو. ما طلعش فيها صفاره. يا نهار ابيض. حصلت مشكله على الصفاره. حصلت مشكله على الصفاره يا جدعان. يعني كل حاجه عادوا منها 2 الا الصفاره عشان يعملوا لنا وجع دماغ مع مسا وحور. بس طعمه جامد قوي. طعمه حلو قوي. عايزه ايه؟ حاسه يا عمر قسم لهم اللعب. خلاص هنقسم اللعب. ولا انتوا تلعبوا مع بعض اصلا؟ انتوا اخوات حبايب. يا لهوي. حمام. اجري اجري على الحمام. طير. بعده اللي بعده اهو.
انتوا دوشه ايه؟ البتاع ده بيحصل عليه مشاكل. ده بيحصل بقى عليه مشاكل. بتاع ده ايه؟ لا كيسين ايه يا دينا؟ هم 6 مستخبيه انا. دينا انتوا فريق. بصوا حور كانت مستخبيه هنا. انتوا فريق. ايه؟ يعني بص 2 بواحده. احضرنا هنا في مشكله. في خناقه، انا كل شويه انا احل من دول اخلص من دول احل من دول، في ايه؟ هنا في مشكله بتقولوا بص كل واحد هو فريق كيسين. ماسه وفريق حور، مالكيش دعوه بنتي مع مين او مع مين، اتفقنا؟ ماشي. 3 اكياس اهم وحور اللي هتفتح، محدش هيفتح ايه يلا يا كوكا. غير حور وماسه. مين اللي هيبدا؟ يلا مين اللي هيبدا؟ نعمل طوبه ورقه مقص. نعمل طوبه ورقه مقص. يلا. طوبه ورقه مقص. انتوا اللي هتبداوا، انتوا اللي هتبداوا. يلا. استني يا حوره مثلا اللي هتبدا. استني بس. يلا أنا اللي هبدأ. مثلا هيطلع لها ايه؟ 1 مثلا هيطلع لها ايه؟ 3. مثلا هيطلع لها ايه؟ اوه مثلا هيطلع لها ايوه ايه؟ بقى كده بقى توك. ايه كل ده؟ توك كيلو ايه؟ البتاع ده يا جماعه ثمنه فيه والله. دول احلى بقى. شكلها جميل قوي. ايه القمر ده؟ ماشي مسا. معاه ايه؟ وريهم توك امارات لماسة. يلا افتحي ده بقى، افتحي مش هتعرفي تفتحيه ده، هتفتحوا لي كان جامد ده. جامد ده عليه. انا بقى ندوق اللي خدي يلا بالقوطه افتحيه. ده الطعم التاني. ده بالطماطم بقى جامد. دوق كده. يا لهوي طعمه حلو قوي. دوقي كده يا اوسه. يا ولاد اللعيبه وريني. طعمه حلو دوق قوي بجد. وطعمه. لا مش هنقلب هنطلع على طول. ها ده ايه ده؟ حصان عجله برضو. دي حلوه قوي يا ولاد اللعيبه. ونوح راكب عليها. ونوح اهو. بصوا بتمشي ازاي؟ ما فيهاش زنبلك. فيها زنبلك. ايه يا ماسة ورينا شوف. بصوا احنا كده في التاني ده كسبنا توك وعجله. نشوف اللي بعده. يلا مين اللي هيبدا برضو؟ يلا طوبه ورقه مقص. طوبه ورقه مقص. اوه زحلقتك يا بنت اللعيبه يا بنت ايه؟ اللعيبه. هي ايه؟ مطبقه عليها فعلا. 1 2 3 الا لو طلعنا توك تاني. هيطلع ايه؟ ايه ده ايه ده؟ اوه اوتومبيل. ده اوتومبيل. جامد يا ابن اللعيبه. لا ثواني يا جماعه بجد اللعب جامده قوي والله. فعلا في لعب حلو قوي مختلفه عن الكرتونه فعلا اللي فاتت. لا ثمنها فيها بجد. ثمنها فيها والله فعلا. طب ماشي نشوف بتاعي. عربيه العيد. ادي كده جبنا عجله وتوك وعربيه. افتح يا كوك افتح. انا افتح لك اوبا. هتطلع ايه اهي عربيه تاني. الحمد لله طلعنا من حاجه عربيه باتنين علشان ما تجننوناش. يا رب يطلع لنا عجله. نشوف بقى عجله. طب افتح يلا يا شاهين يلا العبي انت معايا المره دي دينا. العبي معايا المره دي. لا يلا كملوا. طب ماشي. طوبه ورقه مقص. طوبه ورقه مقص. يا بنت اللذينه مطبقه فعلا عليها يلا بسم الله. ها اوبا. ايه ده يا جماعه؟ ايه ده قلم الوان. ده ايه ده؟ دي اقلام الوان يا جماعه انا خلصت دراسه. الوان فلوماستر. انا خلصت دراسه. طب ما توريهاش للعيال بقى عشان هيجننوا. طلع ثواني بس انا عايزه اعرف. العبي بيها الوان يعني. في المصر. لا خلاص يا مس عشان دي ايه. طب ماشي دي حلوه قوي ده الالوان في الماستر دي. انا عايزه اقول لكم ان الواحد منهم معدي 30 جنيه. ايوه ده الكيس ب 30 جنيه. ايه ده؟ انتوا بتخسروا على فكره. لا بس رائع. اخر كيس مع حور. افتحه. اخر كيس. بص ما بتصدق. هات خد ماما تفتح اخر كيس. افتح هوب يلا يا حوره. استني عايزه تدوق. هي مستعجله. خروف العيد الكبير. اوه ايه ده؟ انا مش عارف ايه ده بس هو ايه ده؟ ده بتاع اللي هي بتعملها. ده بتاعت الضغط. لا اللي هو فاهمه لما تكون عندك ستريس. ما بقول لك بتاعت الضغط. ايوه دي عشان بصي. ست عمر في طوبه ورا ايه ده بتنور القمر ده. حلوه. وريني كده يا حوره عشان انا بس تفهم بحب الحاجات دي قوي بجد. السناك حلو قوي والالعاب حلوه قوي. على فكره بقى الحاجات دي بتوترني. خد يا قلبي السناك حلو قوي والالعاب حلوه قوي بجد تحفه والله تحفه. طب يا جماعه امتى هنكسب فلوس؟ استنوا الفيديو الجاي هنعمله على فلوس. نجيب كراتين ونعمله على فلوس. يلا بينا. بوسه قولهم باي. مع السلامه عليكم. باي.